شكرا، تفضل. سكر؟ لا لا شكرا. Okay. وانت يا مجد يا حلو؟ كثير منيح. مجد بيلعب basketball على فكرة. لا هيرو. لا لحظة شوي، يعني كل العيلة رياضية؟ Okay معناته أنا كثير بتفق معكم. خلص ما رح بقى أعمل رسميات وأنحرج منكم. شو رأيكم جرب المربى؟ يا ريت، تفضلي. شكرا. جربيها بالجوزة. أنا ما باكل سكر بالعادة بصراحة، بس بسمع إنه المربى هون كثير طيب. يي كثير لابين تيابكم مع ال view. لحظة خليني اخذكم صورة. لا ليه تصورينا؟ شو خطر ببالك؟ هيك اجى على بالي. يلا أربعة بعد. لا. Okay تعي تصوري معنا. حط ايدك ورا ظهرها لشوف. Nice. ورجيني ورجيني. كثير حلوة. لا عن جد شطورة. حبيبتي. طيب يلا نحن لازم نروح. ماج بعد عندك homework لازم تخلصه. Okay معك حق بابا، يلا رح وصلكم. لا خليك هون، نحن بنروح لحالنا. هلا أنا لازم ضل قاعدة بكل الأحوال لأنه رفيقتي لسه ما وصلت. معناتها بنحكي؟ أكيد. مزود. Bye bye حبيباتي. شفت؟ شفت، بس ما بعرف شو رأيك؟ حبيبي كثير منيح يلي صار، روعة مو بس منيح. أنت انتبهت كيف لبقتنا على بعض وصورتنا؟ قلت لك رح يحبوني، ما صدقتني.